كلمات قد لا يجسر عليها بعض العلماء. أنا أقول بوضوح إن أهل السنة والشيعة والإسماعيلية والإباضية كل هؤلاء يؤمنون بالله ربا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا وبالإسلام دينا. إذا صلوا إلى الكعبة يؤمنون بالكعبة قبلة وبالقرآن كتابا وبالقيامة موعدا وبالجنة ثوابا للطائعين وبالنار ثوابا للكافرين، ويضحون. والنبي عليه الصلاة والسلام لما ضحى قال: وهذا عمن لم يضحي من أمة محمد، وذكر شرطين: وهذا عمن لم يضحي من أمة محمد ممن شهد لك بالوحدانية وشهد لي بالبلاغ، ممن شهد لك بالوحدانية وشهد لي بالبلاغ. فهؤلاء أولى وأحرى أن لا يكون بينهم اقتتال، وأن لا يكون بينهم سفك دماء، وأن يرى كل منهم ويجتهد في الحق فيجنح إليه تعبدا إلى الله جل وعلا، وأن يعلم كل أحد منهم في أي بلد من بلاد المسلمين يعيش فيها أن قدر أهل كل بلاد قدر واحد، وأن العدو عياذا بالله أي عدو لو أتى بلده لن يفرق بين أهلها، فقدر الناس واحد، وليس للناس قدر إلا أن يتعاضدوا يعين بعضهم بعضا، يعلم أن ثمة أشياء تجمعهم، وأن الصالح العام لهم أن لا يكون بينهم من الضغائن والاقتتال وسفك الدماء والتجرؤ عليها ما يجعلهم يهلك بعضهم بعضا. هذا سائل يقول: ظهر أحد الدعاة في القنوات الفضائية فكان مما قاله فإني أقول بجلاء بوضوح وصفاء كلمات قد لا يجسر عليها بعض العلماء. أنا أقول بوضوح إن أهل السنة والشيعة والإسماعيلية والإباضية كل هؤلاء يؤمنون بالله ربا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا وبالإسلام دينا. إذا صلوا إلى الكعبة يؤمنون بالكعبة قبلة وبالقرآن كتابا وبالقيامة موعدا وبالجنة ثوابا للطائعين وبالنار ثوابا للكافرين، ويضحون. والنبي عليه الصلاة والسلام لما ضحى قال: وهذا عمن لم يضحي من أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وذكر شرطين: وهذا عمن لم يضحي من أمة محمد ممن شهد لك بالوحدانية وشهد لي بالبلاغ. فهؤلاء أولى وأحرى أن لا يكون بينهم اقتتال، وأن لا يكون بينهم سفك دماء، وأن يرى كل منهم كذا ويجتهد في الحق فيجنح إليه تعبدا لله عز وجل، إلى آخر ما قال. نعم. أولا هذا الكلام الذي جاء في السؤال يقول ظهر أحد الدعاة، أنا قرأت هذا الكلام واستمعت إليه في صحيفة إلكترونية كما يقولون، نعم، بصوته وصورته، وهو المدعو صالح المغامسي يقول هذا الكلام. والجواب عن هذا الكلام الباطل من وجوه، ونقول له جوابا ولغيره ممن يكون قد تأثر. الواجب عليه أولا أن يتوب إلى الله جل وعلا من هذا الكلام ومن هذا التقرير، فباب التوبة مفتوح ما لم تطلع الشمس من مغربها أو لم يغرغر المرء، فيجب عليه أن يتوب إلى الله من هذا القول توبة عاجلة، كما ذكرنا لكم كلام حاتم في الخمسة أشياء، ومنها إذا أذنب العبد ماذا؟ أن يتوب من الذنب إذا أذنب. ثانيا هذا القول عجب عجاب وباطل من القول، ولنا معه وقفات في هذه المقالة
هو يقولها بوضوح وجلاء وصفاء قد لا يجسر عليها بعض العلماء. سؤال: لماذا لم يجسر العلماء على أن يقولوا بهذا القول الذي لم يقله أحد قبله من سلف الأمة الصالح من العصر الأول إلى أئمة الإسلام في عصرنا؟ لماذا لم يجسروا؟ هل لا سأل المرء نفسه لماذا لم يجسروا؟ لعلمهم الراسخ أن هذا من أبطل القول وأشنعه، وأنه لا يمت إلى الحق بصلة، وليس عليه أثارة من علم، وهذا تسوية بين الحق والباطل، والهدى والضلالة، والشرك والتوحيد، والكفر والإسلام. هذا محصلة هذا الكلام الفاسد. ولهذا لم يجسر العلماء لمثل هذه المقالة. خطورة هذا القول ظاهرة بينة. أما أن الإنسان يصدر منه مثل هذا الكلام ثم يصرح بلسانه أن هذا العلماء لم يجسر، أن أهل العلم لم يجسروا على مثل هذا القول، ثم تأتي أنت وتتجاسر عليه، ما هذه الخفة؟ وما هذه العجلة؟ وما هذا الاستعجال؟ هل لا سألوا إذ لم يعلموا؟ ألا يعلمون أن شفاء العي السؤال؟ أما أن يقول ثانيا أو ثالثا أن أهل السنة والشيعة والإسماعيلية والإباضية كل هؤلاء يؤمنون، هذا القول إما أنه لا يعرف مذهب أهل السنة، أو أنه لا يعرف نحلة وملة هذه الفرق المذكورة مع أهل السنة، أو لا يعرف لا هذا ولا ذاك. وهذا أراد أن يجمع في جوابه بين الحق والباطل، كما قال الإمام الأوزاعي رحمه الله لما سأله رجل أو قيل له إن رجلا قال أجالس أهل السنة وأجالس أهل البدع، قال هذا يريد أن يجمع بين الحق والباطل. كيف يمكن أن يكون هذا؟ كيف يمكن أن يكون هذا؟ بارك الله فيكم. هل فعلا أين هي شروط لا إله إلا الله عند الرافضة الذين أسماهم بالشيعة تمويها؟ هل الرافضة من الإمامية الاثنى عشرية الجعفرية هؤلاء قامت فيهم شروط لا إله إلا الله؟ هل قالوا لا إله إلا الله كما يدعي يؤمنون بالله ربا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا؟ هل فعلا قالوا لا إله إلا الله خالصا من قلبه كما قال عليه الصلاة والسلام؟ يقولون لا إله إلا الله ويعبدون عليا ويا حسين ويفعلون المنكرات وأنواع الشركيات. هل هؤلاء فعلا آمنوا بالله ربا؟ ما أتوا بناقض من نواقض الإسلام؟ فكيف يسوى بين هذا الباطل وبين الحق وأهله؟ أولا يعلم ما عليه الإسماعيلية من عقائد فاسدة باطلة باطنية، يجعلون محمد بن إسماعيل الذي ينتسبون إليه أن شريعته ناسخة لشريعة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، يعتقدون هذا، ثم ما فائدة إيمانهم بمحمد نبيا؟ ويعتقدون أن شريعة محمد بن إسماعيل
المنتسبين إليه أنها ناسخة لشريعة النبي عليه الصلاة والسلام. كيف هؤلاء وهم باطنية أكثر من اليهود والنصارى، كما قال شيخ الإسلام رحمه الله في منهاج السنة؟ أوما علم هذا أنهم يفعلون أفاعيل يخالفوننا في توحيد الألوهية، يخالفوننا في توحيد الربوبية، يخالفوننا في الدين كله. وكذلك الإباضية، فرقة من فرق الخوارج، يقولون بقولة الجهمية أن القرآن مخلوق، ينفون رؤية الله، بيننا وبينهم خلاف كبير وكثير، يخلدون العصاة في النار، خلاف عقدي جذري. ثم يقول بعد هذا كله: ما معنى هذا؟ إن كان يعلم أن هؤلاء يقولون ويعتقدون هذا القول، ثم يقول هذا كلام خطير جدا غاية في الخطورة، هل يقر بهذا؟ كيف والرافضة تتهم أم المؤمنين عائشة بالفاحشة نزهها الله وبرأها مما يقولون؟ كيف هم يتهمون كتاب الله جل وعلا بالتحريف ويعتقدونه وألفوا في ذلك مؤلفا؟ كيف وهم يكفرون أصحاب رسول الله إلا نفرا قليلا، يلعنون الشيخين صباح مساء؟ كيف وكيف وكيف؟ أين الغيرة على الدين وعلى الصحب الكرام رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم؟ ولا حول ولا قوة إلا بالله، إنا لله وإنا إليه راجعون. قال: ويؤمنون بالكعبة قبلة وبالقرآن كتابا، حتى الناقص والمحرف كمان يؤمنون به، وبالقيامة موعدا. طيب ماذا يقول في عقيدة الرجعة التي عندهم والبداء على الله؟ فهذا كلام جاهل يقوله جاهل بمذهب أهل السنة كما قلت، وبمذهب هؤلاء أو بكليهما، ولا حول ولا قوة إلا بالله. هذا كلام لم يسبقه إليه إمام معتبر، ويكفي في سقوطه أنه لم يسبق إليه، مع ما ذكرناه لكم من خلل عند هذه الفرق والنحل يسوي بين أهل الحق وبين أهل الباطل. سبحان الله سبحان الله. أما ما علم هذا ما تفعله الرافضة بأهل السنة في سوريا والعراق وفي اليمن وفي غيرها. كونه بعض الناس ممن ينتسب إلى الزورة بهتانا يفعلون الأفاعيل من قتل وسفك، نبرأ إلى الله من هذا كله، لا يعني ذلك أن ننضم ونرتمي في أحضان الإباضية وغيرهم ونقول لا أنتم معنا ونحن معكم. أو ما علم هذا أن القرضاوي شيخ الضلالة أفتى وعلم وتراجع وعلم أن التقارب بين السنة والشيعة أنها مخادعة وأنها ورجع عن قوله ودعوته تلك؟ ما معنى هذا الكلام؟ هذا مس لعقائد الناس وإذابة لعقيدة الولاء والبراء، ويلزمه كما قلنا أولا التوبة إلى الله من ذلك، وأن يعرف الحق وأن يرجع إليه، ولا حول ولا قوة إلا بالله. نسأل الله السلامة والعافية. سبحان الله، يفعلون كل هذه الأفاعيل ويقررون كل هذه المعتقدات إذا كان لا يعلم ما عليه الرافضة أو الزيدية أو غيرهم من فرق الرافضة الشيعة كما يدعي وموه بهذا الاسم، أو الإسماعيلية أو الإباضية، فليقرأ الكتب وندله عليها ليقرأها. ما معنى هذا؟ هذا تثبيت لعقيدة الإرجاء، لا يضر مع الإيمان ذنب. يقولون لا إله إلا الله ويعبدون عليا، يقولون لا إله إلا الله ويسبون ويتهمون أم المؤمنين في عرضها رضي الله تعالى عنها ويكذبون بالقرآن، ثم نقول يقولون. ما فائدة يقولون هذه؟
هذا تنظير لعقيدة الإرجاء. افهم هذا بارك الله فيك. وفقكم الله، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.